مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي. فيديو اليوم أو وصفة اليوم وصفة سهلة بسيطة بطبيعة الحال اقتصادية كالعادة، وصفة الحرشة الرطبة اللي كتجي بحال البسبوسة. نبداو على بركة الله ونتعرفوا على المقادير. بالنسبة للمقادير اللي غنحتاجو اليوم عندنا جوج البيضات، كاس ديال الحليب ان فيغ دو لي، نصف كاس ديال الزيت دمي فيغ ديال فيجيتال، جوج معالق ديال السكر، دو غروند كويير سوب ديال لو سكر سموله، اون كويير لوفور شيميك معلقه ديال الخميره خماره، فاني وحده، وجوج الكيسان ونصف ديال لا سمول تري فين، دو فيغ دمي ديال لا سمول تري فين سميده الرقيقه. نبداو على بركه الله وصفه اليوم. نبداو على بركه الله الوصفه ديالنا. بسم الله. نبداو بالبيض بطبيعه الحال، غادي نضربوا البيض كالعاده هو الاول، نضربوه مزيان. هاد الوصفه الزوين فيها والجميل فيها بان المقادير كلها مره واحده، ما كاينش وقت للراحه الخليط لاباراي ديالنا، ما عندناش ان طونغوفو، يعني كلها وقت وحده وما كتعطلش، ما كتاخذش منا عفوا الوقت بزاف. هنا نضيفوا السكر، كما كنقول هذا الوقت هذا هو الدليك ديال العجينه، هو هذا التخلاط هذا لا ميم شوز. ما خلطتي مزيان دابا كتحصلي على النتيجه اللي بغيتي، النتيجه المرضيه ديالك كتحصلي عليها. كاس ديال الحليب، نصف كاس ديال الزيت. بطبيعه الحال السكر بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش السكر يمكن لهم يستغنيو عليه، يعني السكر لا يغني، ما كيزيد حتى شي حاجه. نزيدو الفاني ديالنا، معلقه ديال الخميره، وغادي نضيفو لا سمول تري فين ديالنا. سمول تري فين بالنسبه للناس اللي كيقاطنين فرنسا، لا سمول تري فين بالنسبه للناس ديال المغرب الفينو، يعني هذه الفينو كنقولها هنايا لا سمول تري فين، او السميد الرقيق جدا جدا جدا. فوالا نخلطوها كلها بهذه الطريقه هذه، نخلطوا كل شيء يتجانس كل شيء وقت واحد. هذه هي الوصفه الاساسيه ديال هذا الخليط. ان شاء الله فيديو قادم غادي نوريكم كيفاش تقدروا تلعبوا بهذا الخليط هذا باش يكون عندكم اشكال متعدده وجميله من هذه الحرشه هذه اللي تقدروا تصنعوا بها شحال من حاجه اللي كتنال الاستحسان ديالكم. ان شاء الله فيديوهات قادمه، الفيديو القادم ان شاء الله نديرو لكم. فوالا الخليط ها هو يوجد، غنديرو في المول ديالي و ندخلوه للفرن ان شاء الله. دابا نجيب المول باش نديرو فيه بحول الله وقوته. بالنسبه للمول ديالي اللي غادي ندخل فيه الخليط ديالي للفرن اختياري، يعني اختاروا المول اللي بغيتو، مربع مدور بالورده طويل اللي بغيتو. يمكن لكم تستعملوا حتى هاد لي بوال، هاد المقلاه ديال الطيفال كيدخلوا الفرن، يمكن لكم حتى هما تستعملوها. هادشي علاش وريتكم هذه. اليوم غادي نستعمل ان شاء الله هاد المول هذا، نحطها فيه ونتلاقاو ان شاء الله. الحاجه اللي بغيت نقول لكم في انتظار، بالاحسن ديروا المول ديالكم قبل، لان فاش كتصايبوا المول ديالكم وكترجعوا للخليط ديالكم كتلقاوه شويه بحال وقف. الوغ الحل بسيط، بانيكي با، الحل بسيط. كتجيبوا شويه الحليب، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الحليب، وكتخفوا به
هاد الخليط ديالكم باش كيرجع لا تيكستور الاولى ديالو. فوالا كيرجع لا تيكستور ديالو الاولى العاديه، 2 معلقات عادي، تقريبا 2 معلقات تقريبا على حسب الخليط اللي درتو. فوالا يعني ما تخليوش، ما تقولوش راه وقف راه قصاح، غير خفوه شويه فقط لا غير ودخلوه. فوالا ودخلوه ديروه في المول ديالكم ودخلوه يطيب. الفرن يكون مسخن بنات على درجه الحراره ديال 200 درجه الحراره، و تنقصوا الفران ديالكم على درجه حراره 180 من التحت بطبيعه الحال، حتى يطلع تبان لكم الحرشه ديالكم طلعات وتنفخات مزيان. عاد يمكن لكم تشعلوا عليها من الفوق باش كتحمر. هادشي اللي خصكم ديروا بالنسبه للفرن. بالنسبه للناس اللي كيستعملوا الحراره الفونتيلو، الحراره ديال الفونتيلو الفوق لتحت، حتى هما درجه حراره ديال 180 فوق لتحت، راه ما غتاخذش وقت بزاف. الماكسيموم ديالها في الفران الفونتيلو الماكسيموم ديالها تقريبا من 20 حتى ل 25 دقيقه. وبالنسبه للفران العادي العافيه الفوغ يكون من التحت ودرجه الحراره 180 كتاخذ تقريبا الوقت ديال ما بين 25 دقيقه حتى نصف ساعه. ملي كتبان لكم تنفخات ووقفات وبدات كتحمر من الجناب يعني بانها وجدات. فوالا بهذه الطريقه. انا كنفضل نزينها قبل ما ندخلها للفرن. اللي بغى يزين هذيك الطريقه مساله اختياريه. اللي بغى يزينها قبل ما تدخل الفرن ما كاين حتى شي مشكل. اللي بغى يخليها عاديه يعني بلا تزيين حتى هو الاختيار كيرجع ليه بطبيعه الحال. انا كنفضل نزينها شويه حتى التزيين حتى هو راه اذواق. بالنسبه ليا غنزينها بشويه ديال الكوك. الناس اللي بغى يدير الكوك ما كاين حتى شي مشكل، اللي ما بغاش يدير الكوك ما كاين حتى شي مشكل. فوالا كندير لها شويه ديال الكوك. اللي بغى يخليها ناتور ويدخلها طيب ويخرجها ما كاين حتى شي مشكل. انا كنفضل ديك النسمه ديال الكوك في هذه الحريشه هذه كتجي رطبه وزوينه كتجي يا سلام. غير الريحه ديال الكوك ديالها فاش كنديرو يا سلام، ما فاش كطيب كتعطي واحد البنه. فوالا ندخلها دابا الفران ديالي ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوها كيفاش غادا تجي. فوالا زينتها بالكوك. ندخلها دابا الفران ديالي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ما تخرج من الفوق. حبيباتي كما كتشوفوا الحرشه ديالي صارت جاهزه الحمد لله. خرجتها من الفران كما كتشوفوا كتجي منفوخه ومحمره وكتجي لذيذه الرائحه ديال الكوك نواه الكوكو يا سلام. نتمنى تجربوها وتنال الاستحسان ديالكم ان شاء الله. الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تابوناو وتشجعوني ان شاء الله. غنقول لكم الى فيديو قادم. كنبغيكم كنحماق عليكم. ا تري بيانتو.